المهم نركبوا المايك. هاد المايك باش ما كيجينيش بحاجة واحدة، qualité ديالو زوينه، كلشي ناضي، ولكن ثقيل. كنديرو في التيشيرت هنا تيهبط التيشيرت. تتقول لي شي طريقه احسن. OK نبداو. حطيت لكم واحد ال post على فاش كنت كنخدم في خماسات، جاوني بزاف ديال الاسئله، بغيت نجاوب عليهم في هذا الفيديو وفي نفس الوقت نهضر معكم شويه. غندير الاحمر حيت انا لابس الاحمر، وغادي نحطوه هنايا باش يعطينا واحد ال effet زوين بحال هكا. ما عرفتش هاد الايامات علاش كلشي ولا تيضرو راسو ولا غير انا، ولكن راه ما يمكنش، دوليبران ولات هي المساند الرسمي ديالي. المهم نبداو. بديت في خمسة 2022، كنت كنقرا ديك الساعة في la fac. فاش بديت فيها كنت كندير ال motion graphics. كنت تفرجت في واحد ال cours غنخليه لكم هنايا، كيفاش تربح المال ولا شي حاجة بحال هكا. وفي داك ال cours دوا على خمسات. مباشرة دخلت حطيت فيها ال service ديالي، قديت ال profil مزيان، غيزت الشغل مزيان، وبقيت كندخل لواحد البلاصة اللي سميتها طلبات الخدمات الغير الموجوده، كيحطوا فيها الناس شنو طالبين. كندخل كنقلب على خدمة ال motion graphic، كنلقى ناس طالبين vidéo motion graphic المدة ديالو 30 ثانية ولا شي حاجة بحال هكا. كندخل تما كنكتب العرض ديالي باللي غنقاد لك فيديو ب qualité اللي زوينة في وقت اللي قليل بثمن مناسب الى اخره. كنحاول نقنعو. واحد المرة صيفط لي واحد السيد، تقريبا مورا ما دازت سيمانه باش درت هذاك ال profil، صيفط لي قال لي بغيت فيديو. عرفتي ديك النهار عقلت تحمست بزاف، كان الويفي عندي ثقيل بزاف، ولكن خدمت ليه الفيديو ديالو. تخيل شنو طرا داك النهار، عاد تفكرت دابا. كنت خدام في الدار، تقطع الضو، هزيت ال PC ديالي مشيت لواحد القهوة باش نخدم فيها، ويفي فيها ثقيل بزاف ما يمكنش، والسيد كان باغي الفيديو ديالو ديك العشيه. صافي رجعت للدار، لقيت الضو رجع، بقيت خدام واحد شي شويه، كانوا جاو الضياف، الوالد عطاهم ال code ال wifi، automatiquement ال wifi عاود تقال. بغيت نصيفط ليه الفيديو ما بغاش يتصيفط، بزاف ديال المشاكل طراو. يعني اي حاجة كتبداها كيكونوا فيها واحد بزاف ديال التحديات. صافي صيفط ليه الفيديو ديالو في الليل، موراها accepta هذيك الفيديو، دار واحد التقييم زوين، عجبني الحال بزاف، فرحت، حسيت بواحد السعاده، حسيت براسي ديك الساعة كنت خدمت هذاك الفيديو ب 25 دولار، حسيت براسي بحال دخلت شي مليون دولار. بصح 25 دولار غتبان قليله، ولكن الفكرة هي هذاك الشيء حمسني اكثر، زاد خلاني نثق في الخدمة في الانترنت اللي باقي فيها حد الان، خلاني نثق في الفيديو، خلاني نثق في بزاف ديال الحوايج، عطاني واحد l'énergie كبيرة اللي بقيت كنتقاتل نهار بعد نهار. كنت كنقلب على المعلومة ديك الساعة في كاع البلايص، في les groupes، في التليجرام، في يوتيوب، في كاع البلايص، كنحاول نلقى المعلومة باش نتعلم ونطور ال skills ديالي. من بعد هذاك الشيء اللي خلاني نوصل بزاف ديال الحوايج اللي زوينين. بزاف الاسئلة كانوا في داك ال post ديال كيف شنو هما الخدمات اللي مطلوبين بزاف في خمسات. هما كاينين بزاف الخدمات، هما دايرين تقريبا كاع الخدمات تما، ولكن كنصحكم بالقسم ديال الفيديو. علاش؟ حيت الفيديو الا جا عندك شي client غيطلب منك فيديو، غيولي يجي عندك بزاف المرات باش يطلب منك الفيديو الا قديتي له داك الفيديو ب qualité اللي زوينه. هي بصح صعيب تلقى العامل الاول، صعيب تلقاه بزاف، داكشي كيبقى زهر، ولكن كاينين طرق اخرى اللي في les plateformes كاملة ماشي في خمسات. علاش خمسات دويت عليها في داك ال post؟ حيت بزاف ديال الناس ما عندهمش l'anglais، بغاو شي حاجة باللغة العربيه، داكشي باش قلت لهم خمسات. اما كاينه فايفر، كاين ابور، كاينين بزاف ديال les plateformes ديال هكايا ديال les services. الفكرة كيفاش غادي تخدم في خمسات، الناس ما كيتيقوش فيك فاش كيلقاوك ما عمرك بعتي حتى شي مبيعه. الفكرة هنا هي تشري من راسك ب 5 دولار، ماشي من راسك بالضبط، ولكن تحاول تشري من تليفون اخر ولا من PC اخر، تفتح compte وتشري من راسك داك ال service وتفيكي داكشي. بحال اللي قلتي تصيفط لراسك message تقول له راه طالب هذا ال projet، وجاوب راسك عاوتاني من PC الاخر، قول له مرحبا، اتفقوا على الثمن انت وراسك، دير واحد conversation وصافي accepter ديك الخدمة الاولى. ديك الفلوس اصلا غترجع لك، تقطع منها 20% ولكن غترجع لك في الاخر. ال profil ديالك غيبقى يطلع لبزاف ديال الناس، وثاني حاجة الناس غيثيقوا فيك يشريو منك حيت غيشوفوا واحد التقييم. هادشي اللي كاين، وهادشي تقدر تطبقو في les plateformes كاملين، ولكن راه كيعيقوا بهذا ال plan. يعني خصك داك السيد اللي غادي ياخذ، خصوصا في فايفر، داك السيد اللي غادي ياخذ منك داك ال service خصو يكون في شي دولة اخرى ولا شي حاجة اخرى، حيت الطريقة كيخدموا بها بزاف الناس، تيبقاو يشريو من راسهم باش يطلعوا ال compte. automatiquement فاش كتطلع ال compte كيجيوك بزاف ديال ال orders، وبالتالي كتبقى تدخل بزاف ديال الفلوس. حاول تخدم بذكاء في هذا ال plan. هادشي اللي كاين. المهم اهم حاجة تعلم شي skill مطلوبه مزيان، وصل لواحد ال niveau اللي زوين، ما تعتمدش بالفلوس في الاول، حيت فاش توصل لل niveau اللي زوين غادي تخدم بثمن اللي زوين. ثاني حاجة حاول تعلم ال AI وتدخلو في خدمتك، غادي يعاونك بزاف. ال AI ما كي remplacer ش الخدمه، كيعاون بزاف، كيلخص عليك الوقت وكتبقى لك انت الوقت في ال créativité وفي بزاف ديال الحوايج اللي طلبوك انت. الانسان هو اللي كيسير داكشي، واخا يكون داكشي كيدار راسو، ال AI كيدير كلشي راسو، ولكن راه خصو واحد الانسان هو اللي غيطلب من ال AI، يعني هو اللي غادي يكتب داك ال prompt وغادي يجمع هادي مع هادي وغادي يزيد موسيقى وغادي يطلع واحد الفيديو. اما داكشي اللي كيديروا ال AI كامل من الالف حتى الياء غيديروا لك انت وغيديروا لواحد اخر وغيديروا لواحد اخر، automatiquement غيولي كلشي كيتشابه، هذاك الفيديو ما غاديش تكون عنده قيمه. يعني هذه هي الفكره، تحاول دوك ال tools وداك الشيء تفهمهم مزيان، تخدم بهم لصالحك. وهادشي اللي كاين، نتلاقاو في الفيديو الجاي.